السلام عليكم واهلا بيك في درس جديد من قناة زي محمد حامد. النهارده هنتعلم القوائم لسه، فقبل ما نبدأ ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك على الفيديو ده عشان يوصل لك كل جديد. الفاريبلز او المتغيرات حاجة احنا درسناها قبل كده. لو حبينا نتخيل الفاريبل ده عبارة عن ايه، ممكن نتخيل انه صندوق فاضي، بقدر افتحه وابص على اللي جواه اشوف لو جواه في حاجة فعلا، وممكن بعد شوية افتحه تاني واغير اللي جواه. ده بالنسبة للفاريبل. لو جينا بقى نفكر في الليست فممكن نفكر في حاجة مماثلة بس على سكيل أكبر شوية. فخلونا نتخيل إن الليست هي عبارة عن صناديق كتير بقدر أخزن فيها كميات أكبر من الداتا بأنواع مختلفة بس في مكان واحد. فبدل ما كان عندي variable صندوق واحد بخزن فيه قيمة ونوع واحد بس من الداتا، دلوقتي بقى عندي صناديق كتير في مكان واحد بقدر أخزن فيها أنواع مختلفة من الداتا بكمياتها ايه. مثال تاني، لو تخيلت مثلا درج فاضي اقدر برضو اشيله واحط فيه اي حاجة انا عايزها، بس حاجة واحدة بس، على عكس الليست وهنا اقدر امثلها بشكل الدرج ده اللي جواه ملفات كتير جدا اقدر ادور فيها واخد الملف اللي انا عايزه واقدر احط اكتر من ملف. بعد المقدمة السريعة دي خلينا نتعلم ازاي نقدر نتعامل مع الليست. نبدأ بأول حاجة وهو ازاي نعمل ليست. بعمل ليست بشكل عادي جدا، ان انا بديها اسم مثلا فريندز، ان انا بديها اسم ذو معنى، وبعمل سكوير باكيتس دي انها هي اللي بتعرف بايثون انها ليست ومش فاريبل. مهم برضو في البرمجة سواء بعمل ليست او فاريبل ان انا استخدم اسماء معبرة descriptive name، عشان لو في حد تاني بيشتغل معايا على المشروع في البرمجة يقدر يبقى فاهم الكود ده بيتكلم عن ايه. وعشان برضو لو حبيت اتفرج او ابص على الكود بعد شوية اقدر ان انا افهم واعمل وبفهم انا بعمل ايه وما انساش. فلو تفتكروا ان أنا لما كنت بعمل variable زي my name مثلا محمد، الفاريبل كان بيقدر يشيل فاريبل واحد بس، على عكس الليست اقدر جوه الليست اشيل كذا فاليو. ايه انواع الفاليو دي؟ ممكن يبقى رقم، ممكن يبقى كمان string، او ممكن يبقى boolean true، او ممكن يبقى false، او ممكن الليست مثلا ممكن يبقى جواها ليست تانية، ممكن يبقى جواها انواع مختلفة من البيانات. طيب، يجي السؤال هنا ازاي اقدر استعرض الليست بتاعتي او الفاليوز اللي جواها. ببساطة لو عملت برنت للليست بتاعتي تلاقي ان الليست بتاعتي جابت لي كل الفاليوز اللي جوه الليست. لكن ماذا لو انا عايز اعرض فاليو معين جوه الليست؟ لو تفتكروا احنا كنا قلنا ان في البرمجة العد بيبدأ من الصفر. فلو بصينا مع بعض هنا هقول مثلا ان دي ايتم 0، دي ايتم 1، دي ايتم 2، دي ايتم 3، ودي ايتم 4. فانا لو عايز اعرض اول فاليو جوه الليست بتاعتي هعمل سكوير براكتس بالشكل ده واقول. فخلونا نعمل رن، تلاقي هنا ان هو عرض لك واحد. طبعا دي اول فاليو في الليست اللي هو واحد. طيب نفس الكلام لو انا عايز اعرض تاني فاليو في الليست هقول هنا واحد، واعمل رن كده هيطلع لي زي محمد حامد بالشكل ده اللي هو تاني فاليو في الليست بتاعتي. ولو جيت هنا قلت 4 هيطلع لي اخر فاليو في الليست بتاعتي اللي هو الليست دي. خليني بقى دلوقتي اغير الفاليوز اللي موجوده هنا جوه الليست عشان تبقى اسهل في عرض الاكزامبلز الجايه. خلينا اقول مثلا string example زي محمد حامد بايثون بروجرامينج. زي ما بقدر اجيب اي فاليو من الليست وزي ما اتفقنا العد بيبدأ من صفر، اقدر كمان ابدأ من الاخر الليست. فلو قلت هنا نيجاتيف 1 هيطلع لي اخر قيمة في الليست، هيطلع لي اخر فاليو في الليست. خلينا اعمل رن هيطلع لي بروجرامينج. طيب لو قلت نيجاتيف 2 هيطلع لي اللي قبليها اللي هي بايثون. خلينا نعمل رن يطلع لي بايثون بالشكل ده. طبعا لو قلت هنا نيجاتيف 4 هيطلع اكزامبل اللي هي 0. لكن لو قلت ان هنا نيجاتيف 5 وعملت رن هيطلع لي ايرور list index out of range، عشان هنا المكان اللي انا ما عنديش فيه اي فاليو. كمان بقدر اجي واقول مثلا ان انا عايز اختار بس زي محمد حامد وبايثون، بختار التو فاليوز دول من الليست، او مثلا بايثون وبروجرامينج. ببساطه ازاي بعمل كده؟ خليني اقول مثلا ان انا عايز اقول زي محمد حامد والبايثون،
عايز ايتم نمبر 1 في الليست وايتم نمبر 2 في الليست من حيث العد البرمجي، لان انت فاهم ان دي 0 دي 1 دي 2 ودي 3. عشان اعمل كده لازم اجي هنا واقول 1 و 2، 1 و كولون 2 وبعدين 3، هيطلع لي هنا زي محمد حامد وبايثون التو فاليوز اللي احنا كنا عايزين نطلعها. ايه معنى بقى الحته دي كده؟ خلينا اقول تاني ان انا دلوقتي عايز بقول لبايثون انا عايز من الليست اوف فريندز، عايز تاخد لي الفاليوز اللي بتبدا من اول الادرس او الاندكس 1 اللي هو ده لحد الاندكس 3 اللي هو ده، ولكن الاندكس 3 ده هو اللي هتقف عنده وما تعملوش انكلود، يعني ما تضيفوش معايا في الرينج اللي هيطلع. فبالتالي هيطلع لي الفاليوز اللي في اندكس 1 و2 و3 مش هتبقى انكلودد او مضافة معايا. فناخد اكزامبل كمان، مثلا لو انا عايز اطلع مثلا اكزامبل وعايز اطلع زي محمد حامد، يعني مثلا لو عايز اطلع الفاليو اللي في 0 والفاليو اللي في ادرس 1، هاجي هنا اقول 0 اعمل 2 ونعمل رن، هيطلع لي اكزامبل وذا محمد حامد عشان ده الاندكس اللي هينتهي معايا فمش هاخده معايا، فمعنى كده ان انا هاخد 0 1. طيب اللي انا اقدر اعمله كمان ان انا اقدر ابتدي من عند مكان محدد او فاليو او اندكس محددة واخد الى نهاية الليست كلها. وعشان اعمل كده لو انا مثلا عايز ابتدي من عند الفاليو ده اللي هو باندكس او الاندرس او البوزيشن بتاعه في الليست 1 واخد كل حاجة موجودة في بقية الليست للاخر، هاجي هنا اقول 1 واسيب المكان اللي جنب 1 اللي بعد الكولون ده او اللي بعد التو دوتس دول فاضي. لو عملت رن هلاقي ان هو طلع لي زي محمد حامد وبايثون وبروجرامنج. نفس الكلام لو عايز ابدا من بايثون للاخر حاجه اشوف البوزيشن بتاعي او الاندكس بتاعي هنا فين، 0 1 2، فهاجي هنا اقول 2 واسيب دي برضو مفتوحه للاخر واعمل رن، هيطلع لي هنا من اول بوزيشن 2 اللي هو بايثون وبروجرامنج معاه، والاخر هنا كان عندي هنا بروجرامنج. طيب عن الحاجه الاخيره اللي هنتكلم عليها في الدرس ده واللي ممكن اعملها ان انا لو عايز اغير اي فاليو من جوه الفاليوز اللي موجوده في الليست، فلو جيت هنا وعملت مثلا friend of zero قلت friends of zero عشان انا عايز اغير مثلا اول فاليو في الليست وخليته مثلا محمد، وقلت هنا print friend of zero وعملت هنا print او run، هيطلع الفاليو محمد. عشان هنا كان في اول الليست او اول ما انا عملت الليست كان الفاليو اللي موجود في اندكس 0 هو اكزامبل، فانا جيت هنا بعدين هنا عدلت عليه قلت فريندز 0 اعمله محمد، فلما عملت له برنت طلع لي محمد. طبعا انا اقدر اعمل كده مع كل الفاليوز التانية، فلو جينا هنا وعملنا هنا 3 مثلا، يعني مثلا المفروض ان انا اغير الفاليو ده اللي هو بروجرامنج واخليه بطيخ مثلا او محمد زي ما هو. اقدر طبعا ان انا اغير اي اندكس او اي فاليو، مش شرط مثلا كلمة، فممكن مثلا اغير كلمة بايثون دي واخليها جافا سكريبت، فخلينا هنا ناجي نعمل جافا وعملت هنا 2 ده البوزيشن بتاعها وعملت هنا 2، فخلونا هنا نعمل رن هيطلع لي هنا جافا سكريبت بدل بايثون. لو عملت برنت للليست كلها برضو هتطلع لي كلمة جافا سكريبت بدل بايثون. وبكده نكون انتهينا من شرح الاساسيات او بيزكس الليست، وان شاء الله في الدرس الجاي هنتعرف على شوية functions نقدر نستخدمها مع الليست عشان نقدر نعمل حاجات اكتر ومتقدمة اكتر. في النهاية ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك على الفيديو ده عشان يوصلك كل جديد، والسلام عليكم.